كشفت الفنانة هي الشاعبي تطورات حالتها الصحية بعد إصابتها بجلطة قلبية أثر سماع خبر وفاة صديقها المقرب الفنان السعودي، والذي جمعتها به علاقة صداقة وطيدة. ظهرت هي الشاعبي وهي ترتدي الأسود أثناء جلوسها على سريرها بالمستشفى التي تخضع فيها لعلاج حالة السكر المزمن التي تعاني منه منذ أيام. بدأ على هي الشاعبي على الحزن وهي تتحدث عن استقرار حالتها الصحية وجهود الأطباء معها بسبب تأثرها بوفاة فهد الحيان، وهي الحالة التي تعيشها منذ سمعت خبر الوفاة. وأكدت هي الشاعبي أن وضعها الصحي أصبح أفضل حالا الآن، موضحة أن الأطباء بذلوا جهدا كبيرا للسيطرة على الجلطة التي أصابتها. وتداول رواد موقع التواصل الاجتماعي صورا مختلفة لهي الشاعبي أثناء دخولها في غيبوبة بسبب الجلطة قبل خروجها لطمأنة الجمهور. وكانت هي الشاعبي قد أوضحت في تصريحات قبل أيام أن الأطباء حذروها من الإصابة بجلطة في قلبها بسبب تذبذب حالة السكر التي تعاني منها، إذ أن مؤشر السكري في الدم كان ينخفض ويرتفع بصورة متواترة. هي الشاعبي نعت فهد الحيان بكلمات مؤثرة، وأعربت عن صدمتها بسبب سماع خبر الوفاة أثناء تواجدها بالمستشفى، وطلبت من أهله الاتصال بها وطمأنتها على حالته الصحية، متمنية أن يكون الخبر مجرد شائعة سخيفة.